والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في série machine learning. كالعادة اليوم باش نشوفوا حويجة جديدة واللي هي ال linear regression. Part 1. يقول قال شنو هي ال linear regression هذايا؟ نقول لك اصبر معايا شوية. نحن مش قلنا ال regression model اللي predict numbers وال output ينجم يكون infini هكا ولا؟ donc اجا ناخذ اكا l'exemple هذاك يا اخوانا. l'exemple هوني ناخذ par exemple 1000 متر، 2000 متر، 3000 متر مكعب، ال size نتاع الدار، وهوني عندي ال price. باهي okay. donc جينا نعمل هون هذايا الدار 100 مليون، 200 مليون، 300 مليون، 400 مليون، 500. باهي، وعندي هنا déjà data موجودين هكايا، فهمتني؟ عندي هوني déjà data نتاعي انا على روحها. باهي، نحنا مش قلنا نستحقوا حاجة تعاوننا ان ن prédictيو السوم نتاعنا، donc نستحق موديل انا باش نلقى، فهمتني؟ Effectivement حاجة من الحاجات هذوما اللي تتسمى linear regression، اللي هو algorithme يخلي الموديل نتاعك شي يجي يعمل. نجم نعمل خط مستوي زعما هوني. باهي، باش نحاول نعمل خط مستوي، هاي مولاها ربي. Okay، donc اللي باش يجي يحاول يعمل لهنا خط مستوي هكا، حسب بالطبيعة مش باش يعملو كيما جي هي ما عملتش خط باهي، باش يحاول يعمل خط مستوي هكا، فهمتني؟ حاول يعمل خط مستوي. شنو هذا؟ يعملوا بالطبيعة بعد des formules معينة وحاجات معينة تو نشوفهم en détail من بعد. الخط هذا شنو باش يعاوننا؟ باش يعاوننا ان نلقاو par exemple ان ن prédictيو سوم الدار اللي حاجتنا بيه، اللي هو في الحالة هذيا نجي انا par exemple هذايا قداش باش تكون، نقولوا هذايا تكون 1500، نجي انا نعمل هكايا، نعمل هكايا، نطلع سوم الدار، فهمت؟ Donc réellement هذه هي ال linear regression. باهي، donc اذا نحب ناخذ exemple plus concret نقعدوا لهنا. شنو باش نجي نعمل؟ باش نجي نعمل انا ناخذ data set نتاعي باش نعملو سيناريو ما خير. باهي، شو donc عندنا ال data table نتاعي هذيا ال data اللي عطيتها لك انا. Okay، عندك كالعاده هوني ال size، فهمت، هوني ال price، وعطيتك انا قلت لك راهو هذايا ال size 2104، 400، 1416، 232، الخ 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 الخ، فهمت؟ Donc réellement اللي نحب نقولو انه الاكسوات هذوما، انه الاكسوات هذوما هي ال data هذه، الاكسوات اللي ترى فيهم هذوما هي ال data هذه. Par exemple هوني 400، به هكا هاي 2104 لهنا، هي réellement data ذي. Donc انا كي نحب نحكي على السيناريو شنو نقول لك؟ نقول لك راهو انا عندي ال data في ال table هذايا، مشيت اول حاجه projectيت كل شيء لهنا، ومن بعد après des formules معينه appliquيت l'algorithme اللي اسمه linear regression، اللي هو شي يعمل؟ اللي هو يجي يلقى لي courbe هوني idéale نجم انا ن prédicti بها السوق. كالعاده les détails الكل من بعد نشوفوه. توا اجا نحكيو شويه mots-clés، شويه نفهمو ال terminologie، سامحني. به انا كي ناخو par exemple شو اول حاجه شنو باش يصير؟ Les mots اللي لازمك تعرفهم. C'est bon، توا انت data scientist، ما عادش نلعبو نحن. Donc اول حاجه عندك هي training set نتاعك. باهي، شنو هي ال training set؟ ال training set réellement هي ال data اللي باش تستعملها باش ت trainي ال modèle. Donc data اللي. باش تستعملها to train the model. واضحة ال mot clé الأولى. باهي، نتعداو من بعد. أنا عندي ال data set نتاعي اللي هي باش تكون x input y output. تفكروا الشيء هذا شفناه في supervised learning. باهي، ال x نتاعي اللي هي ال size بالمتر المكعب مربع سامحوني، وال price. باهي، نجي هنا 1104 كيما قلنا، 400، 232، 1416، 1534. باهي، donc أنا هوني هذوما الأسطرة متاعي، donc réellement الأسطرة متاعي أنا هذوما 1 2 3، ينجم يطلع فما 4 وأنت ماشي، data set تتكون من برشا. donc أنا نجي هوني كالعادة باش نحكي mot clé. باهي، عندي x اللي هي تتسمى ال input، هذوما راهم اسئله ينجموا يكونوا interviews، لازمك كي تحكي بيهم. donc اللي هي تتسمى ال variable feature. ركز لي، شد لي الاسم هذا تو، عندها اسم اخر نشوفوه كي نتقدموا niveau avancé. عندي ال y اللي هي اش تتسمى ال output variable target feature، target اللي نحب نوصله. باهي، امشي معايا. ال m، قول قايل شنو هي ال m؟ سيدك بن سيدك. ال m متاعي سامحوني، okay. باهي، ال m متاعي هي ال number متاع training examples، number training example. شو معنى الكلام هذا؟ معنى هذوما قديش من training example عندك؟ عندي 4 تو. باهي، قديش من exemple باش ترين عليه؟ okay، donc انا كي نجي هوني نقول لك x y شناهي؟ قل لي خويا الغالي x y تسمى single training examples، سمعت؟ باهي، x y single training example، example واحد. نقول لك حددهولي انا ال x y شناهي؟ تجي تقول لي انت هكا par exemple انا نقول لك هذا، تجي تقول لي به x متاع واحد راهو 2104، y متاع واحد راهو 400. donc training l'exemple numéro واحد راهو 2104 400، هذايا هو training l'exemple متاعي. متفاهمين؟ كيف كيف x2 راك باش تمشي للثانية اللي هي 1416. واضحة الفكرة؟ علاش كتبنا x قوسين من فوق؟ خاطر ماهيش نفسها، خاطرها différente من x هذايا باش تتقرا au carré. باهي، donc فهمنا شوية terminologie سامحوني. واضحة الفكرة، الأمور مريقلة إن شاء الله يكون كل شيء واضح. réellement هذايا هو ال linear regression، ال partie الأولى اللي نحاجتي بكم باش تفهموا. ركزوا لي على ال terminologie سامحوني، أنا حتى باش نتوقع صحيح مش صحيح. وفهمنا اللي ال base بتاع ال linear regression شنو هي. الهدف إني نعمل ligne idéale تبريديكتي لي في الحالة هذيا السوم متاع الدار، في ال cas en général توصلني للنتيجة اللي نحب عليها عن طريق ligne idéale. شنو باش نحط في ال courbe متاعي؟ باش نحط في ال courbe متاعي ال data set متاعي ونتريني الموديل عليه. باهي، تو ندخلوا en détail اكثر ونفهموا كل شيء من بعد. يعطيكم الصحة، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. كالعادة like share subscribe commentaire. فهمت؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.